هالقد زعلت عليها؟ انه انا توقعتها تنصدم بس مش لهالدرجة. انت كيف ما بتخبريني بالاول؟ ها؟ قولي لي كيف؟ شوفي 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 شوفي، شو عم تحسي طيب؟ شوفي في حدا يساعدني؟ قومي قومي معي، قومي يا الله، في حدا هون؟ حدا يساعدني؟ دكتور جواد دخيلك، في مدري شو بها، مش عم تقدر تتنفس. في؟ بعد عني، بعد عني، ما تدرني، ما تدرني. هاي يا حبيبتي شو بكي؟ هاي.